بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رزاق ارزقني، يا رحمن يا رزاق ارزقني، يا رحيم يا رزاق ارزقني، يا مالك يا رزاق ارزقني، يا قدوس يا رزاق ارزقني، يا سلام يا رزاق ارزقني، يا مؤمن يا رزاق ارزقني، يا مهيمن يا رزاق ارزقني، يا عزيز يا رزاق ارزقني، يا جبار يا رزاق ارزقني، يا متكبر يا رزاق ارزقني، يا خالق يا رزاق ارزقني، يا بارئ يا رزاق ارزقني، يا مصور يا رزاق ارزقني، يا غفار يا رزاق ارزقني، يا قهار يا رزاق ارزقني، يا وهاب يا رزاق ارزقني، يا رزاق يا رزاق ارزقني، يا فتاح يا رزاق ارزقني، يا عليم يا رزاق ارزقني، يا عليم يا رزاق ارزقني، يا قابض يا رزاق ارزقني، يا باسط يا رزاق ارزقني، يا خافض يا رزاق ارزقني، يا رافع يا رزاق ارزقني، يا معز يا رزاق ارزقني، يا مذل يا رزاق ارزقني، يا سميع يا رزاق ارزقني، يا بصير يا رزاق ارزقني، يا حكم يا رزاق ارزقني، يا عدل يا رزاق ارزقني، يا لطيف يا رزاق ارزقني، يا خبير يا رزاق ارزقني، يا حليم يا رزاق ارزقني، يا عزيم يا رزاق ارزقني، يا غفور يا رزاق ارزقني، يا شكور يا رزاق ارزقني، يا علي يا رزاق ارزقني، يا قبير يا رزاق ارزقني، يا حفيظ يا رزاق ارزقني، يا مقيت يا رزاق ارزقني، يا حسيب يا رزاق ارزقني، يا جليل يا رزاق ارزقني، يا كريم يا رزاق ارزقني، يا رقيب يا رزاق ارزقني، يا مجيب يا رزاق ارزقني، يا واسع يا رزاق ارزقني، يا حكيم يا رزاق ارزقني، يا ودود يا رزاق ارزقني، يا مجيد يا رزاق ارزقني، يا باعث يا رزاق ارزقني، يا شهيد يا رزاق ارزقني، يا حق يا رزاق ارزقني، يا وكيل يا رزاق ارزقني، يا كبي يا رزاق ارزقني، يا متين يا رزاق ارزقني، يا ولي يا رزاق ارزقني،
يا حميد يا رزاق ارزقني يا محس يا رزاق ارزقني يا مبدئ يا رزاق ارزقني يا معيد يا رزاق ارزقني يا محس يا رزاق ارزقني يا مميت يا رزاق ارزقني يا حي يا قيوم ارزقني يا قيوم يا رزاق ارزقني يا واحد يا رزاق ارزقني يا ماجد يا رزاق ارزقني يا واحد يا رزاق ارزقني يا صمد يا رزاق ارزقني يا قادر يا رزاق ارزقني يا مقتدر يا رزاق ارزقني يا مقدم يا رزاق ارزقني يا مؤخر يا رزاق ارزقني يا أول يا رزاق ارزقني يا آخر يا رزاق ارزقني يا ظاهر يا رزاق ارزقني يا باطن يا رزاق ارزقني يا ولي يا رزاق ارزقني يا متعلي يا رزاق ارزقني يا بر يا رزاق ارزقني يا تواب يا رزاق ارزقني يا منتقم يا رزاق ارزقني يا عفو يا رزاق ارزقني يا رعوف يا رزاق ارزقني يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا رزاق ارزقني يا مقسط يا رزاق ارزقني يا جامع يا رزاق ارزقني يا غني يا رزاق ارزقني يا مغني يا رزاق ارزقني يا مانع يا رزاق ارزقني يا ذر يا رزاق ارزقني يا نافع يا رزاق ارزقني يا نور يا رزاق ارزقني يا هادي يا رزاق ارزقني يا بديع يا رزاق ارزقني يا باقي يا رزاق ارزقني يا وارث يا رزاق ارزقني يا رشيد يا رزاق ارزقني يا صبور يا رزاق ارزقني بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم